ليه استاهل الوجع ده؟ ليه اذاني؟ ليه؟ عارفين لما حد يبقى مقهور قوي ودموعه نازله بحرقه، قلبه بيتقطع بسببك، انت استفدت ايه؟ استفدت ايه لما تخلص علاقه وتقول كانت بتجري ورايا؟ كانت بتجري وراك على ايه؟ بلاش تجرب دعوه حد قلبه مقهور من الوجع، عشان صدقوني الدعوه دي صعبه. بلاش توجع قلب بنت، بلاش تلعبي بالرجاله. انا ما بقولش الكلام ده على ولد او بنت بس، زي ما هنا في الوحش هنا في الوحش، بس انا مختاره فئه معينه، اللي بيوجعوا قوي، اللي فاكرين ان الدنيا ضحك وشرب وخروج وبنات، والعكس، اللي فاكرين ان الدنيا بفلوسهم ممكن يجيبوا احسن. الفلوس ما بتعملش حاجه، الفلوس لو كانت بتعمل كانت عملت منك راجل. لازم تبقى فاهم كويس قوي ان كل وجع وكل بنت سبتها دعت عليك، الدعوه دي مش هتروح. مش هقول لك بقى ان انت مش راجل، انت اكيد عارف ان دي مش رجوله، ان ده نقص. بتتمنظر بحب البنات، بتتمنظر بكذبك وان البنات بتجري وراك، عشان انت عارف كويس قوي ان هم لو عرفوا حياتك مش هيبصولك. ما تخليش بنت وثقت فيك تتوجع، ما تخليش بنت كان كل املها ان انت تكون سندها في الدنيا تتوجع. والبنت اللي اديتك قلبها دي بنت مش سهله، دي بنت ناس عندها قلب اللي هو مش عندك اصلا. بنت بتعرف تحب لكن انت ما بتعرفش، بنت عارفه يعني ايه مشاعر انت ما تعرفش عنها حاجه. انت خاف من دعوه بنت قلبها مقهور، خافي من وجع ودموع راجل بص للسما وعايز حقه. ده انا بقوله لك كده من اللي انا شفته، من اللي انا شفته، من بنات اتظلمت، من ولاد كانت بتحب بجد والبنت كانت فاكره ان هي حقيقتها ما تتعرفش. بتكسروا الناس ليه؟ بتخلوا الناس تتحول عندهمش قلب، خايفين يحبوا، حابسين على نفسهم ليه؟ عارفين انتوا استفدتوا ايه؟ كل يوم الصبح دعوه، وقبل ما يناموا دعوه. تفتكروا كل الدعاوي اللي بتدعي عليكم من الاذى اللي انتوا بتعملوه ده هيحصل فيكم ايه؟ انا خايفه عليكم. ادم، بني ادم زيك. لما اقعد مع واحده وتدعي دعوه من قلبها عليك، ده ايه ده؟ حتى لو انا ما اعرفكش انا متخيله ايه اللي هيحصل لك. بنت على نيتها يا مؤمن تعمل فيها كده ليه؟ راجل وثق فيكي تعملي فيه كده ليه؟ ما تعملوش كده عشان اللي هيتعمل فيكوا من كتر دعاهم ومن غضب ربنا هيبقى وحش قوي. ما تستهونوش ان مفيش حاجه حصلت لكم لغايه دلوقتي وشغالين بتلعبوا بقلوب الناس. فوقوا من نفسكم بكلمه تتقال لكم. مفيش حاجه صدفه، لو انت شفت الفيديو ده مش صدفه خالص. فوقوا قبل ما ربنا يفوقكم، عشان ربنا رده صعب. ربنا حنين قوي بس ما بيهونش عليه وجع حد.